الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أحبتي في الله ومشاهدينا الكرام، مرحبا بكم بسلسلتنا سلسلة الأعمال الموصلة إلى الجنة. أولا نسمع فضيلة الصلاة والسلام على الرسول الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. إليكم حديث عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10، ومن صلى علي 10 صلى الله عليه 100، ومن صلى علي 100 كتب الله بين عينيه براءة، أي من النفاق، وبراءة من النار، وأسكنه الله يوم القيامة مع الشهداء. الصلاة والسلام على الرسول الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم عمل موصل إلى الجنة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعزائي المشاهدين وإخوتي في الله، إن شاء الله تعالى اليوم نسمع عن ثواب الصلاة وثواب الركوع والسجود في الصلاة، ثواب طول القيام في الصلاة، ثواب الصلوات المفروضات والمحافظة عليها، ثواب الصلاة في أول وقتها وغيرهما. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بكم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وأتيناهم وهم يصلون. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية له بنحوه: فاغفر لهم يوم الدين. وعن زهير بن عمارة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول: لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ما معناها؟ يعني الفجر والعصر. رواه مسلم. في هذه الأيام كثير من المسلمين لا يلتزمون الفجر، الذين يصلون 4 صلوات والفجر ينسون، يكسلون في الفجر، لا يستيقظون ولا يصلون الفجر. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء، فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه، ثم يكبه الله على وجهه في نار جهنم. رواه مسلم. العياذ بالله تعالى، نسأل الله العافية. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. توبوا إلى الله. أستغفر الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وفي هذه الأيام في صلاة الفجر الناس قليل جدا، وفي زمن رسول الله وفي زمن الصحابة رضي الله تعالى عنهم المصلون في صلاة الفجر كثيرون جدا. وكما معلوم لديكم، عندما أحد من غير المسلمين هجم على سيدنا عمر فاروق أعظم رضي الله تعالى عنه في صلاة الفجر، وهو جاء على الأرض وهو كان يصلي بالناس، الناس الذين يصلون خلفه كثير جدا، هم كانوا يقدمون إليهم اللقمة. أحد كان يقول سبحان الله، والثاني يقول الله أكبر، يعني هو يذكرهم هم
تصوروا جاء في ذهنهم عمر فاروق رضي الله تعالى عنه نسى شيء من القرآن، ولكن هم كانوا لا يعرفون عمر فاروق رضي الله تعالى عنه سقط على الأرض. كم كانوا يلتزمون بصلاة الفجر. وعندما شفي عمر فاروق رضي الله تعالى عنه أول ما سأل ماذا سأل؟ سأل هل يوجد وقت الفجر؟ قالوا نعم. قالوا وجهوني إلى القبلة، فهم وجهوه وهو صلى الفجر بالإشارة. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد حبيبك صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم ارزقنا الاستقامة على صلاة الفجر والصلوات الخمس وبقية الصلاة. عن معاوية بن الحكم رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إن هذه الصلاة عرضت على من كان قبلكم فضيعوها، فمن حافظ عليها كان له أجره مرتين، يعني العصر. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنه ذكر الصلاة يوما فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة، وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. العياذ بالله تعالى، نسأل الله العافية. أحبتي في الله وأعزائي المشاهدين، الآن إليكم بعض الأحاديث عن ثواب الصلاة في أول وقتها. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سألت حبيبنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا حبيبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال الصلاة على وقتها، رواه البخاري ومسلم. وعن أم فروة رضي الله تعالى عنها وكانت ممن بايع النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قالت سئل النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال الصلاة على وقتها. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم عليكم بذكر ربكم عز وجل وصلوا صلاتكم في أول وقتكم فإن الله يضاعف لكم. خرج الطبراني بإسناده. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال فضل أول الوقت على آخره كفضل الآخرة على الدنيا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال الوقت الأول من الصلاة رضوان الله والآخر عفو الله. وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال أشهد أني سمعت حبيبي رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول 5 صلوات افترضهن الله عز وجل من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. رواه أبو داود. عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال الله عز وجل إني فرضت على أمتك 5 صلوات عهدت عندي عهدا أنه من يحافظ عليهن لوقتهن أدخلته الجنة ومن لم يحافظ عليهن فلا عهد له عندي. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم مر على أصحابه يوما فقال لهم
هل تدرون ما يقول ربكم تبارك وتعالى؟ قالوا الله ورسوله أعلم عز وجل وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم. قالها ثلاثا. قال وعزتي وجلالي لا يصليها لوقتها إلا أدخلته الجنة، ومن صلاها لغير وقتها إن شئت رحمته وإن شئت عذبته. رواه الطبراني. الصلاة على وقتها أيضا عمل موصل إلى الجنة. لو نريد أن ندخل الجنة علينا أن نلتزم بالصلوات الخمس. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من صلى الصلوات لوقتها وأسبغ لها وضوءها وأتم لها قيامها وخشوعها وركوعها وسجودها خرجت وهي بيضاء مسفرة تقول حفظك الله كما حفظتني. ومن صلاها لغير وقتها ولم يسبغ لها وضوءها ولم يتم لها خشوعها ولا ركوعها ولا سجودها خرجت وهي سوداء مظلمة تقول ضيعك الله كما ضيعتني. العياذ بالله تعالى. نسأل الله العافية. توبوا إلى الله. أستغفر الله. بادروا إلى الصلوات الخمس، بادروا إلى الأعمال الصالحة، بادروا إلى إرضاء الله تعالى ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أحبتي في الله، الآن إليكم بعض الأحاديث عن ثواب الصلاة في الجماعة. نعم، هذا العمل أيضا موصل إلى الجنة، وكثير من المسلمين يتغافلون يكسلون لا يصلون في الجماعة، وهناك عند بيته أو عند قرب بيته مسجد، ولكن لا ينزلون ولا يخرجون من البيت ولا يذهبون إلى المساجد لكي يصلون هذه الصلوات في الجماعة. تعالوا بنا نسمعكم بعض الأحاديث عن ثواب الصلاة في الجماعة لكي نرغب في الجماعة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: صلاة الرجل في جماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 درجة، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، ثم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه، اللهم صل عليه اللهم ارحمه، ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: فضل صلاة الرجل في الجماعة على صلاته وحده 27 درجة. إخوتي في الله وأعزائي المشاهدين، في السلاسل السابقة كنا سمعنا هذا الكلام: البيت الذي يصلى فيها ليس كمثل البيت الذي لا يصلى فيه. البيت الذي يصلى فيه هذا حي، البيت الذي لا يصلى فيها هذا ميت. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله شرع لنبيكم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى، ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلى هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم، وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور
ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه بها درجة ويحط عنها بها سيئة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. وفي رواية إن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم علمنا سنن الهدى، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول: إن الله تبارك وتعالى ليعجب من الصلاة في الجمع. رواه أحمد. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى ماذا يحصل؟ كتبت له براءتان. ما هي براءتان؟ براءة من النار وبراءة من النفاق. رواه الترمذي. اللهم أجرنا من النار. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنه كان يقول: من صلى في مسجد جماعة 40 ليلة لا تفوته الركعة الأولى من صلاة العشاء كتب الله له بها عتقا من النار. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما الصبح، أي الصلاة الصبح، فقال: أشاهد فلان؟ قالوا لا. قال: أشاهد فلان؟ يعني فلان يصلي؟ قالوا لا. قال: إن هاتين الصلاتين أثقل الصلوات على المنافقين، ولو تعلمون ما فيهما لأتيتموهما ولو حبوا على الركب. حبوا يعني زحفا على الركب. وإن الصف الأول على مثل صف الملائكة، ولو علمت ما فضيلته لابتدرتموه. وإن صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل، وكلما كثر فهو أحب إلى الله عز وجل. أعزائي المشاهدين وإخوتي في الله، إليكم بعض الأحاديث عن ثواب من صلى العشاء والصبح في جماعة. قال الله تعالى في القرآن المجيد: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. قال المفسرون: المراد صلاة الصبح تشهدها ملائكة الليل وملائكة النهار. عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. من الذي منا يستطيع أن يقوم الليل، أن يطيل قيامه في ليل كاملة؟ وهناك طريق سهل جدا. لو صلينا صلاة العشاء في جماعة فكأنما قمنا بالليلة كاملة. وأيضا لو صلينا صلاة الفجر في جماعة فكأنما قمنا بالليلة كاملة. رواه مسلم وأبو داود والترمذي، ولفظهما: من صلى العشاء في جماعة كان كقيام نصف ليلة، ومن صلى العشاء والفجر في جماعة كان كقيام ليلة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، أي زحفا.
वलक़द हममतु अन आमुर बिस्सलाति फ़तुक़ाम सुम्मा आमुरु रजुलन फ़युसल्लि बिन्नास सुम्मा अन्तलिक़ु मइय बिरिजालिन मअहुम हुज़मुन मिन हतबिन इला क़ौमिन ला यशहदून अस्सलाता फ़उहर्रिक़ अलैहिम बुयूतहुम बिन्नार। क़ाल अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु समिअतु मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम उअ्बुदिल्लाह कअन्नका तराह फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक वअदुद नफ्सका फ़िल मौता व इय्याका व दअवतल मज़लूमी फ़इन्नहा तुस्तजाबु व मन इस्तताअ मिनकुम अन यशहद अस्सलातैनि अल इशाई व सुब्ही वलौ हब्वन फ़लयफ़अल। अन अबी उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मन सल्लल इशा फ़ी जमाअतिन फ़क़द अख़ज़ बिहज़्ज़िही मिन लैलतिल क़द्र। सुब्हान अल्लाह। क़ाल इमाम अहमद रिदा ख़ान फ़ी दीवानिही बसातीनुल ग़ुफ़रान, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है। यानी अअज़्ज़ाइल मुशाहिदीन, हबीबुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम यबीउल जन्नह बिहसनातिन क़लीला वलाकिन नहनु मिनल मुफ़लिसीन लैसा इंदना हसनात अल्लती नुक़द्दिमुहा इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व नश्तरी अल जन्नह नहनु मिनल मुफ़लिसीन। अलैना अन नस्तयक़िज़ व नुबादिर इलल अअमालिस सालिहा। अहिब्बती फ़िल्लाह साफ़िरू मअ क़ाफ़िलतिल मदीना लिद्दुआति इलल्लाहि तआला लिमरकज़ि दाअवतिल इस्लामिया लिकई नरग़ब फ़िस्सलाति मअल जमाअह व अयदन बादिरू इलस सलवातिल ख़म्स वल्तज़िमू बिहा। नस्अलुल्लाह तआला अन यजअलना मिनल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला व यत्तबिऊना अहसनह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक।